هارت مارمرز. السلام عليكم، مرحبا بكم في محاضرة جديدة. اليوم راح يكون موضوعنا شيق وممتع وصعب بنفس الوقت، اللي هو الهارت مارمرز. وياكم عمر القيسي، وراح اشرح لكم اليوم الهارت مارمرز. هواية من الطلاب يعانون طبعا من الهارت مارمرز. ليش؟ دائما يعقروها بطريقة خاطئة. اليوم جبت لكم طريقة مبتكرة راح تقدرون تتعلمون من خلالها الهارت مارمر. الطريقة هي بسيطة، هي انه نعرف عندنا الاس 1 والاس 2. واحد من الطلاب راح يقول لي هي شنو هذا الاس 1 والاس 2؟ طبعا فيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند، الصوت الاول والصوت الثاني. عندنا القلب راح ينبض بهذه الطريقه، لب دب لب دب لب دب. طبعا الصوت جاي من انسداد الصمامات، فكل ما يسدون الصمامات المايترال والترايكوسبيد عندنا اللب، ومن يسدون الاورتيك والبلمونري عندنا الدب. فلب دب لب دب، هذا انسداد الصمامات ينطينا هذا الصوت. فالصوت الأول هو عمليا متكون لنا من انسداد صمامين، المايترال والترايكوسبيد، والاس 2 متكون من انسداد البولمينري والاورتيك. فلما نعرف احنا هذه المعلومة الأمور تسهل هواية. ففي هذه الحالة ينسد عندنا البولمينري والاورتيك، وفي هذه الحالة ينسد عندنا المايترال والترايكوسبيد. بين الاس 1 والاس 2 فترة السيستول اللي هي فترة الانقباض للقلب. ورا الاس 2 عندنا فترة الدايستول او فترة الانبساط او الراحة للقلب. طبعا الدايستول هو اطول يكون من السيستول. هنا عندنا المرمرات، اما تكون سيستوليك او دايستوليك. طبعا واحد راح يقول لي انا اعرف في عندنا كراشندو ديكراشندو مرمر، تختلف الامور هنا، هالو سيستوليك مرمر. اقول لك ان شاء الله هذه في الفيديوهات القادمه راح اشرحها بالتفصيل، لكن الان بشكل مبسط عندنا فقط السيستول والدايستوليك مرمر. وطبعا المرمر هي شنو؟ هي عباره عن وشه نسمعها في القلب. لما نسمع هذا الصوت في القلب، فاذا عندنا مشكله معينه، اما فتحه في القلب او عندنا انسدادات في الصمامات او تهدل، فبالتالي تنطينا هذه صوت الوشه او صوت جريان السائل بوسط غير خلينا نقول املس. هذا المعنى من عندها المرمر. فاس 1 واس 2 افتهمناها هي انسداد الصمامات، والسيستول والدايستول هي الفترات، وهنا عندنا راح تصير المرمرات. فراح نبدا نتعلمها بطريقه بسيطه. طبعا نبدا عندنا سيستوليك مرمر، هي لما تصير في فتره السيستول، هي عباره عن صوت راح يصير في فتره السيستول. فراح يصير السيستول قلنا لب، والدايستول قلنا دب، الصوت طبعا قصدي. فلب ش دب لب ش دب، فهذا الصوت هو المرمر اللي راح تكون عندنا طبعا في فتره السيستول. طيب هنا أنا شغله لازم نجي نعقلها، اي الصمامات تنسد واي الصمامات تنفتح؟ الصمامات اللي الاوبن في فترة السيستول هي راح تكون عندنا صمامات الاورتيك والبولمينري. طبعا انا بدي اكتبها لانه بدي اختصر حتى على مود المساحة. فالاورتيك والبولمينري ينفتحون في فترة السيستول. واحد راح يسألني يقول لي دكتور انا بدي افهم، ارسم لي القلب. اقول له تدلل. اكتب عليهم حتى تتذكروهم، هذا المايترال وهذا التراي، خلينا نرسمهم بنفس الالوان. هذا ترايكوسبيد، وهنا عندنا الاورتيك، وهنا عندنا البولمينري. الان في حالة السيستوليك مرمر او في حالة السيستول، اي الصمامات الان في حالة السيستول اي الصمامات راح تنفتح؟ عندنا صمامات الاورتيك والبولمينري. طيب اي الصمامات راح تنسد؟ كلوز. راح ينسد عندنا صمام الترايكوسبيد والمايترال. مفهوم؟ فاي الصمامات تنفتح؟ اورتيك وبولمونري، واي صمامات تنسد؟ الترايكوسبيد والمايترال. هذول في حاله حتى تتذكروها، في حاله هذول في حاله السيستول. واحد يقول لي طيب هذول ليش ينسدون في حاله السيستول وهذول ينفتحون؟ الاورتيك والبولمونري ينفتحون في حاله السيستول لانه في حاله السيستول القلب ده ينقبض، فلازم الدم يخرج، فهذول الصمامات يجب ان يكونون مفتوحين. طيب
لعد ليش ينسدون صمامي ترايكوسبيد والمايترال؟ لان في حاله السيستول احنا ما نريد الدم يرجع للاتريوم، فبالتالي لازم ينسدون هذول الصمامين. طيب واحد راح يقول لي زين احنا ايش راح استفاد من هاي المعلومه؟ في حاله السيستوليك مرمر، في حاله السيستوليك مرمر فاما عندك احد هذه الصمامات متاثر. طيب احنا عندنا مشكلتين ممكن تحصل في الصمامات، اللي هي ريجورجيتيشن اللي هو تهدل في الصمامات، واستينوسيس. واحد راح يقول لي برولابس، اقول لك هذا له وضع خاص ان شاء الله اشرحها في الفيديوهات المتقدمه، خليها هسه. فنحن نعتبر عندنا ستينوسيس وريجورجيتيشن. فافتهمنا في حاله السيستول ينفتح عندنا صمام الاورتيك والبلمونري ويسد عندنا صمام الترايكوسبيد والمايترال. طيب لو صار عندنا سيستوليك مرمر، الان لو صار عندنا سيستوليك مرمر اي وشه في حاله السيستول، الان لو صار عندنا وشه في حاله السيستول نسميها شنو؟ قلنا سيستوليك مرمر. شنو الممكن صاير عندنا؟ ممكن صاير عندنا اورتيك ستينوسيس. واحد راح يقول لي زين ليش دكتور اورتيك ستينوسيس؟ اقول لك اذا الصمام مدى ينفتح بشكل جيد ودا يسوي لنا صوت وشه، فاذا معناته شنو؟ اذا مدى يقدر ينفتح، اذا عندنا ستينوسيس، تضيق في الصمام. طيب ممكن يكون خيار ثاني عندنا لو صار عندنا مرمر في حاله السيستول، ممكن عندنا ترايكوسبيد او مايترال ريجورجيتيشن. واحد يقول لي ليش يعني ممكن عندنا ريجورجيتيشن؟ اقول لك اذا الصمامات ترايكوسبيد والمايترال مدى يستطيعون ينسدون بشكل جيد، اذا ممكن عندنا تهدل في هذا الصمام لانه مدى ينسد، فبالتالي ممكن عندنا ترايكوسبيد او مايترال ريجورجيتيشن. طيب الان واحد راح يسالني زين اذا هي تحصل في السيستول في نفس الوقت، كيف اني راح اميز عندي اورتيك او بلمونري ستينوسيس او عندي ترايكوسبيد او مايترال ريجورجيتيشن؟ ما هم ممكن اي وحده من عندهم. اقول لك هنا أنا فقط لا نعتمد فقط على توقيت المرمر في حاله السيستول او دايستول، نعتمد على موقع المرمر في اي جزء نقدر نسمعها احسن، وبالتالي نقدر نقدر انه اي صمام متاثر. هذه ان شاء الله ايضا في فيديوهات قادمه. الان فهمنا فقط شنو معنى السيستوليك مرمر وشنو اللي ممكن يصير في حاله السيستوليك مرمر. طيب الان راح امسح ونرجع نكمل ويا الدايستوليك مرمر. الان عندنا المرمر صارت في حاله الدايستول. طبعا انا ما تكلمت عن اشكالها الان، هل هي كراشندو دي كراشندو هذه الامور اللي ما اريد ادوخكم الان، فقط خلي نفتهم شنو معنى دايستوليك مرمر. سمعنا وشه في حاله الدايستول، يعني S1 اللي هو لب دب، وراها سمعنا ش، فلب دبش لب دبش بهذا الشكل، فيكون ورا الدايستول. الان لازم هم نرجع لقاعده open وclose. اي الصمامات راح تكون open واي صمامات راح تكون close، يعني اي راح تكون مفتوحه راح تكون مسدوده close. الاوبن راح يكون عندنا صمامات في حاله الدايستول، القلب الان في حاله امتلاء بالدم، فيجب ان يكون صمام المايترال والترايكوسبيد مفتوحين حتى الدم يستطيع ان يعبر ويملي القلب. مفهوم؟ فاذا اي صمامات راح تكون مفتوحه الترايكوسبيد والمايترال، وطبعا بشكل معاكس لهم اكيد يجب ان يكون الاورتيك والبلمونري مسدودين، لانه احنا ما نريد الدم يخرج الان في حاله الراحه الدايستول، القلب لا ينبض ولا يخرج، يعني لا ترقى قصدي البطينات، فبالتالي الدم لا يستطيع ان يخرج، فلا يجب ان يكون هذه الصمامات تكون مسدوده الاورتيك والبلمونري. فاذا يا صمامات راح تكون مسدوده في حاله الدايستول راح يكون عندنا، خلينا نسميه بلون ثاني، الاورتيك والبلمونري. طيب الان لو سمعنا وشه في حاله الدايستول او هذه صوت المرمر، اذا شنو ممكن صاير عندنا؟ اذا الصمام غير قادر على الانفتاح بشكل جيد او غير ما يقدر ينفتح بشكل جيد، فاذا عندنا ستينوسيس. شوفوا عكس قبل شويه، هنا ممكن عندنا ترايكوسبيد او مايترال ستينوسيس لان المفروض ينفتحون في هذه الفتره، او ممكن يكون عندنا اذا الصمام ما ينسد بشكل جيد، يعني ممكن عندنا تهدل في الصمامات لانه ما تنسد بشكل جيد، ممكن عندنا aortic او pulmonary regurgitation.
ففي هذه الحاله اما يكون هذا او هذا. واحد ايضا راح يسالني كيف راح اميز هل ممكن عندي ترايكوسبيد او مايترال ستينوسيس او اورتيك او بولمونري جورجيديشن ما دام داس مع الوشه في الدايستول؟ اقول لك ما تستطيع فقط تميز من فتره او توقيت الوشه سيستول او دايستول، لازم نميز عن طريق انه نشوف موقعها، وهذا راح ينشرح في فيديوهات ثانيه. المهم ان الان افتهمنا شنو معنى السيستول شنو معنى الدايستول. طيب واحد راح يقول لي في حاله لو عندنا فتحه في القلب اللي هي مثل عندنا فتحه ال VSD او ventricular septal defect، شنو ممكن راح نسمع الوشه في يا فتره؟ اقول لك هذه الوشه راح نسمعها في فتره السيستول. واضح؟ اذا كان عندنا VSD راح نسمع الوشه في فتره السيستول مو الدايستول. ليش؟ لان القلب طبعا عندنا الليفت فنتريكل هو اقوى من الرايت فنتريكل، فالدم راح يمشي بهذه الطريقه وراح يعبر من خلال الفتحه. وطبعا متى راح يكون العبور بشكل اقوى؟ طبعا لما ينقبض او تنقبض البطينات، وهذه في حاله السيستول حاله انقباض القلب، فراح نسمع سيستوليك مرمر في حاله VSD او ventricular septal defect. طبعا اذا الفتحه صارت هنا لفوق راح يكون شيء مختلف، الان ما راح اتطرق له. في عندي فيديو انا عامله اسمه S2 split، ممكن ترجعوا له وتشوفوه وتقدرون تفتهمون من عنده الامور بشكل اوضح. شكرا للمشاهده، والقاكم في تكمله السلسله في فيديو قادم. يلا انتظروني، سلام عليكم.